Hello، شلونكم؟ قلت مدام داخلي مكياج خلي اصور. فكرت افتح بث على الفيسبوك او على التيك توك. عجبني افتح بث على التيك توك او الفيسبوك على ال page. راح اخلي لكم حسابي مال التيك توك ومال page مال الفيسبوك، يعني عاجبني افتح بث بيهن، مو بالانستغرام. انستغرام بعدين ضامته، مو هسه، لأن جمهور الانستغرام متفاعلين أكثر ويا شخصية صابرين وما أريدهم يطلعون من ال mood، أريد أبقيهم ب mood المسلسل لأنهم يعني مصدقين الحالة. خلي أشوف، يمكن هسه أفتح بث ويا ما أسوي ميك اب. بس سووا له متابعة. هذا الصورة اللي خليت لكم اياها، مو هيجي تسوون skip وما تسوون متابعة، حتى يجيكم اشعار من نفتح live. شو رايكم بالتوقيت بعد عرض المسلسل؟ بال9، بال10، بال11، خوش اوقات هاي. اي، حتى نحكي عن المسلسل وعلى الاسئلة اللي جايتني. ناس تسأل على جبار وناس ملتهية بالفلوس. شعليك بجبار؟ فلوس الجاي تبوكن صابرين. جبار منو؟ وشنو جبار ابو التاكسي؟ شنو سالفته؟ بعدين تعرفون جبار شنو سالفته. خليكم هسه بالفلوس، خلينا نعرف هسه شقد صابرين باقت. شوف الفرق. هاي حمرتي الأزلية اللي من جولدن روز، وهذا همينه بلاشر من جولدن روز. ألوان بسيطة وهادئة، أحبها أكثر من أي شي. أحب الألوان الطبيعية، أحلى من الورديات والحمارات لون هيج برونز بيجي، كلش حلوة هاي الألوان. أسوي حواجبي، نسيت الحواجب. هاي يعني كل ما اقعد هنا لازم يريد يوقع شي. هاي كل ما اسوي حاجبي لازم. اني مو صايمة حبايبي، لانه دا اصور محافظة ديالى، ناحية جديدة الشط، تعتبر شوية من ديالى، فكلش بعيدة ومشقة التصوير والتعب مال التصوير، وهو هذا السبب. البعد عن بغداد يعتبر عذر شرعي، لأن مسافة شرعية يحق للشخص انه يفطر ما يصوم وبس. اليوم همينة عندي تصوير order بالليل، بس مو هذا الميك اب اللي راح اعتمده. هذا الميك اب حتى اطلع اشتري كم شغلة احتاجها للتصوير، و ذاك راح يكون ميك اب غير شكل يختلف. هذا الميك اب مالتي رتوشي يعني البسيطة. ميبلين، هذه ميبلين الإصدار الجديد. كافي، بس راح اطلع اصوركم من هناك، اشوف شو راح اشتري، شنو اللبس اللي راح اختارها، اليا محل راح اروح. عاجبني والله، ما ادري، عاجبني الوان محددة يعني هادئة بس تكون القاها. كتبوا لي شنو اكو مكانات ببغداد تبيع ملابس حلوة وراقية غير تريزا اللي باليرموك، غير اكو اماكن اني ما اندلها، لان صراحة مرات اصلا انه ماكو لبس، ماكو لبس، ما ادخل اي محل ما احس اي شيء يعجبني، ولا اكو اي شيء يعجبني، لو الوان فاقعة لو اشياء متشابهة، ماكو اشياء مختلفة. والله. عندي شيء وياهم. مساء الخير. اليوم مسوية makeup look مختلف علي، سوت لي ملاك صالون جاد، smoky و برونز، بس عندي مشكلة ببشرتي الزيت، هاي مشكلة وحيدة. هواية اليوم ما قدروا يشوفون حلقة خان الذهب بسبب المطر، يقولوا لي نريد الرابط مال الحلقة. يا جماعة، خان الذهب ما موجودة على اليوتيوب، احنا مسلسلنا مو موجود على اليوتيوب، تقدرون تشوفونه على شاهد وعلى سينمانا وعلى شو يسموها نسيت، على هاي المنصات، غيرها ما تقدرون تشوفوه باليوتيوب، او تنتظرون تشوفوها بالاعادة باكر او بالليل.